اهلا وسهلا متتبعاتي الغاليات، ومع فيديو جديد جبتكم تنسيقات وموديلات ان شاء الله رمضان والعيد. نتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، واذا عجبتكم ما تبخلوش عليا ب les j'aime وبتعليقات مزيونه. واذا كانوا كيعجبكم الفيديوهات ديالي كتبوها لي في التعليقات باش ان شاء الله تزيدوا تحفزوني نجيبكم اخر ما كاين في الموديلات. كما كتشوفوا بحال دائما جبتكم موديلات متنوعة باش كل وحده تلبس على حسب ال style ديالها. واذا كانت شي وحده هنا كتلبس الحجاب الشرعي يعني بشي style اخر ما كنزلوش انا، تقول عليه في التعليقات، وان شاء الله نحاول نجمع les modèles اللي كتلبس. واذا عندكم اي طلب او اي استفسار تكتبوه لي عفوا في التعليقات. بالنسبة للناس اللي كيسقسيوني على الاثمنه ولا فين كنبيع، انا ما كنبيعش، دائما كنقول هادشي هذا في الفيديو، يمكن ما كتفرجوش الفيديو حتى الاخير باش ما كتسمعوش. انا غير كنشارك معكم les modèles فقط. اما هادو ما يعني اغلبية كيكونوا les modèles وصافي. وانا صراحة كنفضل انكم تشوفوا الموديل وتخيطوه، يعني قليل في كتجبروا مثلا لباس كيتباع ب qualité هيدا تكون عالية وتكون حاجة مزيونه. اغلبية كتجبر يعني الثوب كيكون لا علاقة، وما كتكونش مثلا المنتوج ما كيكونش نفس الصور. صور كتكون كتبان حاجة ال qualité ديالها يعني مزيونه، ولكن ملي كتشروه كتجبر يعني الحاجة الثوب لا علاقة، دغيا كيتفزر دغيا كيتحبب. وانتم كتعطيونا الراي ديالكم. وطبعا اللي هنايا كي معروفين عندهم شي page كيشريو من عندها ولا شي محل، شاركوه مع الصديقات ديالكم باش هكذا تعم الفائدة على الجميع. كتشوفوا عاود هنايا هذا الموديل هذا، هذه عباءه او فستان بالكشكشه فضفاض، وهنايا كما كتشوفوا جلباب قطعتين، واللون مزيون بزاف يعني صالح رمضان ولا العيد. كذلك حتى هاد اللون هذا. واذا كنتو بغيتو عاود شي تشكيله تكون شي فيديو يكون طويل وفيه التشكيلة تكون طويلة بزاف ديال les modèles ان شاء الله باش توجدوا هكذا اذا بقينا من اهل الدنيا رمضان والعيد ان شاء الله. كتبوها لي في التعليقات، وما تنساوش انكم تبارطاجيو الفيديو هذا مع الصديقات ديالكم والاحباب، وخليوا لي شي كلمة زوينة باش تشجعوني دائما نبقى نجيبكم les modèles احدث التشكيلات واحدث الصيلات، ودائما في اطار الحجاب الشرعي بالشروط ديالو ما خرجوش منه. المهم صديقاتي وحبيباتي غادي نخليكم هنا ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. دمتم سالمات.